अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरत यूनुस आयत नंबर 31 से रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल मन यर्ज़ुक़ुकुम मिनस समाइ वल अर्दि अम्मन यमलिक قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج फिर से पढ़ें। أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال إلا الضلال إلا الضلال فأنى تصرفون فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق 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 قل الله يهدي للحق قل الله يهدي للحق للحق फिर से قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى أمن لا يهدي إلا أن يهدى أمن لا يهدي إلا أن يهدى अपने अम्मल्ला فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا
شيئا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون إن الله عليم بما يفعلون عليم بما يفعلون عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم
عملكم عملكم لام पे क्या है फिर से ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء وأنا नहीं है وأنا أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء وأنا بريء مما تعملون وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن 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 الناس أنفسهم يظلمون ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك
فإلينا وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا फिर से وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا ماذا يستعجل منه المجرمون ماذا يستعجل منه المجرمون
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون फिर से ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق إنه لحق وما أنتم بمعجزين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.